هاي la suite. السلام عليكم. سلام، السلام عليكم. شنو هذا اللي تورينا فيه؟ هذاك ال calandre نتاع ال Jeep Wrangler ولا ال Jeep Willys عام 1941. voilà، donc احنا تويكا باش نعاودوا نرجعوا للحقيقه. سكرنا ال coffre باش نشوفوا شوية كيفاش يتحل. donc هنا ال commande نتاعو، هنا c'est une finition Longitude. donc هذا c'est le premier، c'est l'entrée de gamme هنا importée في تونس. La suite هي ورينا كيفاش يتحل ال coffre vite fait. voilà، عندك une commande غاديكا، hop، وكي تحل تلقى l'inscription هذيك هي الفوق، هكا تشوفوها، وري هنا ولا؟ voilà، هذيك اللي انا حبيت نوريها لكم من الاول. وباش نلقاو منها برشا. باش نلقاو منها برشا برشا برشا. هنا عاوش حاولنا، احنا حاولنا نحط لكم sac à dos comme d'habitude باش نجموا تشوفوا le volume de coffre اللي هو assez respectable، كله ال cubage نتاعو منظم وفيه quelques arrangements حلوين dignes de Jeep. Donc هنا عندك في l'éclairage يمين ويسار، donc عندنا يمين ويسار. عندك prise 12 فولت هكا هذيك effectivement. عندك des crochets القدام هاكم القدام محطوطين يمين ويسار زاد كيف كيف. نحيو شوية juste، voilà. وعندك des filets، donc ثم un filet يمين و filet يسار، نجم نحطوا فيهم حاجات صغيرونين. معناها هنا تشوفوهم، هنا فيهم pochette تاع lunettes، معناها مش كبار برشا، نجم تحط فيهم بدون مركب ايتر هذاك صغير ولا حاجه. باهي، ورينا في هنا عندنا donc un double plancher، هو اصله exploitable، mais هنا c'est une jante، une cinquième jante اللي importée في تونس، معناها ال modèle importé في une cinquième jante. ثم une moulure غاديك تنجموا vous mettez و l'exploiter en rangement. وعندك هنا le kit نتاع changement de roue اللي هو فيه cric والمفتاح وكل شيء. وهنا en fait كان تاخذها en roue galette، وقتها تنجم تكبر ال coffre. تنجم تكبر ال coffre وتربح شويه، يهبط ال plancher اللوطه. voilà، sachant que c'est une planche باهيه. voilà، voilà. باهي، عندنا حاجة اخرى هنا اللي هي كان نحبوا نستغلوه. voilà، وريناك ال manip. باش نحلو انت de tiers ونجم نحي carrément l'attelage. نشوفوه هنا en vue dégagée. Donc نشوفوا هنا عندك la banquette، donc l'un tiers يهبط هذاك وحده و le deux tiers الثاني كمل يهبط، juste مسو مسو صغيرة توا. voilà، effectivement c'est un plancher presque plat، معناها ثم double plancher، ال volume يكبر برشا. وبالحق معناها au niveau chargement تنحط une petite mention قداش ال volume من غير banquette rabattue وبال banquette rabattue، c'est assez généreux pour la catégorie. باهي، فهمت، ال cubage منظم surtout. وعندك ال finition intérieure نتاع ال coffre باهي، هاو كيما قاعد يشوفها مكتيب في les petits détails وكل. Y a pas de vis apparente، tout est revêtu. عندك une petite poignée حلوة نظيفه، فهمت، la poignée de verrouillage هذيك باهيه منظمة بال revêtue بال plastique وكل. وهذه la petite commande نتاع l'ouverture de coffre اللي هي électrique، voilà. نرجع juste، ترجع لي دقيقه. تفضل. باش نقول على الوحدة هذه، en fait كي باش تهبط باش تحط العجله، حاجة باش تعمل العجله، تنجم تكون فيها en fait في البلاصة هذه. مع la plage arrière. voilà، مع ال plage arrière باش ثم بلاصه، voilà، هكاك دزها. تتكوانسا في وسطها. تتكوانسا في وسطها، تقعد شاده فيها. تقعد شاده باش هي تتعمل. effectivement لازم البلاج معلقه باش تشد l'alignement نتاعها، خاطر هي ماشية alignée ال plage. voilà، donc c'est des petites astuces، فهمت. يقعد هنا donc تشوفوا l'aspect extérieur. هنا الكرهبة مغبره، c'est normal، خاطر احنا ما تعرفوا نجربوها كالعادة في ال circuit نتاعنا. فتشوفوا تنجموا vous consultez les tests sur route، تنجموا تعملوا طله باش تفهموا شنو les capacités de la voiture. هنا elle est équipée du radar arrière، donc نشوفوا les capteurs، les différents capteurs راكم في ال bouclier التيلاني. تعداو لداخل. OK. Donc dans la continuité نتاع l'intérieur، اللي باش نحكيو تويكا هو شنو هو؟ ساعة déjà باش نحكيو على le contre-porte، les contre-portes، surtout في les portes arrière، وهما بيدهم في les portes avant on va retrouver la même chose. هنا اش عندنا؟ عندنا le petit détail اللي حكينا عليه اللي هو la petite calandre نتاع الجيب وزوز عينين نتاع العاده. donc هنا toutes les formes presque reprennent les formes تاع الجيب، يحاولوا maximum du moins. هنا عندنا une finition، هنا c'est du tissu، تشوفوه هنا c'est un revêtement tissu حتى لل niveau هذا، très agréable، باهي. و d'ailleurs اللي هو معناها يظهر كانه lavable، معناها normalement حتى في ال lavage تنجموا شيفون تنظفوه حتى كان تمسخ. ومن بعد عندك la suite، هنا عندك une poignée revêtue، هي en fait en plastique mais revêtue métal، حلو، très bonne impression. هذه نتاع قبل اللي تدورها وكل باش تسكر الباب. وعندك هنا le petit bouton، احنا on a trouvé que c'était impulsion في الهبوط هكا طلعوا عليه، mais bon، à vérifier، peut-être c'est quelque chose de soft وكل. هنا عندنا شنو؟ عندنا une petite forme هي ما تطلع عليه، ايوا. Donc هنا اش عندنا؟ عندنا هنا une petite forme اللي حبيت نحكيها هنا اكثر من اللي هو على l'impulsion. هي هنا عاملين une petite forme حلوة très sympathique، وعندك هنا ال poignée اللي تجبد منها الباب قد اليد بالضبط، وعندك بالطبيعة un petit rangement يهز une bouteille. بعد سيف تحب تحكي لنا على حاجه؟ انه كي تهبط la banquette تفضلي. ايش يصير؟ يصير انه ال ceinture تقعد تتبع. Voilà، ثم un petit accessoire حاطينه هنا، une cale اللي هي تقعد شاده ال ceinture. باش انت كي تهبطوا ومن بعد تعاود تطلع، مش تقعد تفركس عليها ويني وتعمل، معناها بيد واحدة تنجم في العملية الكل. هاي تفضل بحث. Donc des petits détails pratiques، عندك هنا des aumônières في ظهر ال siège، عندك مشيرتين donc كنشوفوهم عمك سيف. هوني باهي. Voilà، اعطينا ثم حاجة احنا on a remarqué اللي هي ماهيش normale، phénoménale، اللي هي يظهر la garde-doigts. نهار قصير في الحلقه. تظهر بالحق قصير، معناها في وسط رينيجيد اللي معناها متر و80، معناها حتى شيء normal، معناها عندهم سقف creusé très bien fait، la sensation à bord نتاع l'espace كبيرة ياسر، فهمت؟ معناها presque كانك كابريولي الكرهبه كما قال، فهمت؟ وعندك حاجة اخرى، عندك ال plafonnier مزيان bien fini وكل. تقعد شوية هنا l'aspect احنا شفنا اللي هو يتحرك وكل، mais c'est pas grave، هذا هو في وسط ال pavillon، ciel de pavillon. الحوض الاربعة موجودين. الحوض الاربعه، les poignées de maintien موجودين. وفيهم ال crochet باش كان عندك حوايجك باش تهزهم ولا حاجه، donc ça va معناها globalement. هنا les repose-têtes on dirait كانوا قدم تاع قبل اللي يطلعوا، اما محلاهم. Ça fait mal، c'est l'âme جيب الحق معناها. Malgré هما يظل فيها تراوا. اي معناها نحكي. لا، اما هما جاو وتاو الكرهبه. صحيت، وتاو معناها. وعندك الوسطاني تقول عليه haut-parleur ولا فاز هكايا، haut-parleur Bluetooth، عرفت؟ شفتوا كيفاش؟ معناها élément décoratif de sécurité اول مره. ايوا voilà. Voilà، bon، bien sûr la sécurité في البايس كل، ثم les airbags rideau في الاخر تشوفوا هنا وهنا les mentions تاع. Effectivement، ونشوفوا حتى في rigidité تاع ال caisse، en fait ils ont gardé quand même ثم un aspect غاديك، شفتوا غاديك وغاديك في الوسط زاد، هذاك علاش ثم la forme هذيك والقدام زاد. Donc en fait c'est quelque chose qui est très bien travaillé au niveau sécurité. De toute façon راهو الامريكان ما يلعبوش في ال sécurité، malgré اللي هما برشا عوام بلبزوا شوية من بعد ils ont arrêté de faire des bêtises. Voilà. Sinon هنا y a rien réellement. هنا احنا اللي حبيناه هو كان ثم les ouïes، فهمت؟ Honnêtement علاش؟ خاطر c'est pas mal، فهمت؟ Y a la clim، ديما ثم la climatisation. من بعد عندك حاجة اخرى هنا، عندك كانهم عينين تمساح، فهمت؟ تشوفوهم هاكم اللي في الوسط. Alligator. L'alligator هكا كانهم عينين تمساح خارج من الماء، فهمت؟ Bon، heureusement ما ثماش فمو هذيك، ثم ال poste، فهم poste tactile، كان تحط يدك يجي في التمساح، في فم التمساح. La mention since 1941. عطنا نشوفوها مقدمه وقت نبداو غاديك. Donc la suite، حبيت تحكي لنا على since 1941 اللي هي حاجة مهمة ياسر. علاش احنا تويكا نحكيو على les détails هذوما في الرينيجيد؟ على خاطر الرينيجيد يلزمها بالطبيعة elle reprend l'âme جيب. كمل احكي لنا على l'âme جيب، انا جايب عليك. باهي، en fait بطبيعة الامر جيب بدات en 1941. الامريكان طلبوا كرهبه اللي هي تكون قادرة باش تتشعبط في l'Europe، ما حاجتهمش كرهبه كبيرة وكل شيء، donc عملوا ce qu'on appelle GP، اللي هي علاش الاسم جيب هو c'est GP، اللي هي general purpose، اللي هو ينجم يعمل برشا حاجات، يهز العباد، يجري، يتشعبط، en plus يعملوه صغير مش à la démesure américaine وقتها. Donc c'était تلموا الكل، علاش هي فيها سبعه؟ En fait la grille فيها سبعه، en fait sept constructeurs تلموا باش ينجموا يعملوا الكرهبه هذيا، وكل مرة واحد فيهم حب ياخذ cahier des charges، معناها حب ي exécute ال cahier des charges. في الاخر بكل جمعوا معناها les efforts. L'armée américaine. L'armée américaine، سواء en Asie في الغابات وكل حاجة تاع l'Asie، خاطر برشا مش كيما امريكا، ولا في l'Europe bien sûr. Sachant que بالطبيعة باش نكونوا واضحين، هي رانجلر كي بدات من الاول c'est un véhicule اللي هم تاع l'armée. اي GP. Voilà، donc كيما الهامر، كيما الديفندر au départ معناها l'armée anglaise وكل، كيما زاد المرسيدس Classe G. Voilà. فهمت، اللي هو تعمل entre parenthèses spécialement l'armée iranienne، طلبوا الشاه وبعد il a été renversé وما خذاش الكراهب. D'accord، يا اخي مرسيدس قالت برا نعمل 4 fois 4 وحدي، قاعد يخدم فيها ماجنا شتاير. Donc هنا عاملين زاد فازة اخرى. Voilà، هنا في جيب، donc on s'attend، il y a plein de détails جيب. عندك donc هذيك، عندك حاجة اخرى باش نوريوها في ال rétroviseur، تراو اللي ثم جيب مكتوبة الفوق، هيك الفوق تشوفوها هنا. راني جيب، راني جيب، ما فيهاش نقاش. Les haut-parleurs كيما حكينا وكل، احنا خلينا exprès دبوزه ماء، donc هنا on a pu caser دبوزه ماء ونص في ال bac de portière اللي هو c'est une bonne chose. عاملين des boutons de verrouillage على اليمين، c'est pas mauvais comme solution، خاطر surtout كي يبدا ال passager عنده حاجات يعاونك، معناها باش يهبط ويطلع ويعمل حاجات هكاك. وهو normalement franchissement راه باهي هذيك، خاطر باش يحل ال passager ويهبط ويطلع ويشوف لك وكل شيء. خاطر هنا bon، on n'a pas de caméra de recul malheureusement في ال version d'entrée de gamme، ما عندناش les différentes caméras اللي هما تاع franchissement. الكرهبة elle est pas très franchissement réellement، c'est beaucoup plus un véhicule de loisir. D'ailleurs، c'est pour ça qu'elle existe en traction justement، فهمت. حاجة اخرى حابين نحكيو عليها هنا، bon، هنا tout est petit، عاملينه petit و ça correspond à l'image de la voiture، خاطر ال voiture هي تحب تكون صغيرونه، هاكا يقول لك هي جيب. وتراب. Voilà، فهمت. نستنى شوية juste خلينا نشوفوا الواحد. Donc هنا une fonction. Il faut accepter avant. ديما accepter، فهمت، ديما oui، كيما Windows، فهمت. Donc هنا عندك radio، c'est toutes les fonctions و tactile بالطبيعة ال poste. Donc هنا عندك تليفون، بعد هنا on éteint carrément l'écran، فهمت، touche. يقعد ال poste يخدم اما. Voilà، يقعد ال poste يخدم. هذه surtout في ال conduite de nuit تصلح برشا، خاطر يضوي ياسر هو ويجهر وكل، فهمت. من بعد donc هنا compas، c'est la boussole، عاملين fonction boussole، c'est juste واحد gadget. Voilà، gadget. ومن بعد هنا plus apps، donc هنا c'est la température extérieure، horloge، تنجم تشوف l'horloge بالكبيره باش تشوفها مليح، فهمتني، قداش الوقت وكل. La console centrale كيفاش مبنية كما خلي الاخر هنا ماهيش معناها، c'est quelque chose de très simple. ثم des cerclages chromés quand même، on garde quand même les cerclages chromés اللي هما هنا في relatifs لل States، خاطر States يحبوا برشا الكروم في الكراهب. نشيخوا عليه ال chrome. Voilà، يشيخوا على الكروم كما تعرفوا في الكراهب نتاع les années 60 70. تلقى des petits rappels هاو هنا. Voilà، هكا عندك l'autoradio ثم. وهنا وحود صغيرونين هنا هكا، وهون في الدور هذوما. لازم ما ينجموش، فهمت. يهواو الحكاية هذه، وتلقى جيب هنا بالطبيعة خلاو Voilà le volant مدور. Voilà، المدور هذيك جيب. C'est un volant trois branches standard Fiat هو، mais il est très bien fini، فهمت. انا شفناه في d'autres modèles essayés. Donc هنا il y a toutes les commandes، ثم ال cruise contrôle، ثم. ثم فاز اخرى زاد قالوا لنا اللي هي على الكرهبة اللي هي معناها c'est un truc de زعما جيب. هنا تشوف الوحدة البرتقاليه. اي، en fait هي c'est couleur sable، هكا باش نوريوها، c'est une couleur sable هذيك en fait. صحراء. ال zone rouge نتاع الموتور عاملينها couleur sable، وزعما كانوا تراب وكل، معناها c'est même pas délimité وكل، هاك تشوفوه وكل. حاجة حلوة هنا. Donc نشوفوا زاد اللي عندك un manomètre نتاع ماء، donc لما la température نتاع huile، نتاع الماء، température نتاع الزيت، charge batterie، ثم contrôle la pression des pneus. من بعد عندك حاجة اخرى، donc les indicateurs essence وماء، والماء زاد موجود affiché بطبيعته digitalement، هكا تراوه بالطول. وعلى اليمين ثم ال jauge à essence، هكا فرصة شفتوها تشعل الكرهبة donc في réserve. هنا حاجة اخرى، les cadrans كيفاش مدورين، كيفاش كانهم les écrous ولا كيفاش، حلوة هذيك، فهمت. هو كانوا l'écrou en coche هذاك الكبير وكل اللي تسكر به تعمل به verrouillage. Sinon، le volant، il est réglable en hauteur et en profondeur. وفرصة هاكم شفتوا المفتاح مكتوب عليه جيب. جيب جيب جيب، وداير فيه مفتاح فيه ال follow me home، فيه l'ouverture نتاع ال coffre indépendante، معناها un bouton indépendant، verrouillage déverrouillage تاع الكرهبة الكل، ويتحل بالطبيعه، ينجم يحل manuellement. La suite هي حاجة اخرى زاده، عندك le réglage en hauteur تاع ال siège conducteur، c'est possible de le faire. Passager، c'est pas possible، y a pas de réglage en hauteur. عندك un accoudoir اللي هو assez profond. وفيه الواحد اغزر، شنو نوريك حاجه، اغزر زعما كايني. اوه، حلوة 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 ياسر، حلوة ياسر. شفتها. زعما بالرمل وبالتراب في الصحراء ولا خريطة ولا شنو. باهي ولا باهي. تنظفها. هو راهو les détails تاع جيب حلوين الحقيقه، راهو les petits raffinements هذوك. عندك deux porte-gobelets هنا في الوسط تراوهم، فهمت، فيهم شوية فتفت، مش تابعين الحكايه. عندك هنا لا، استنى قبل. l'ESP. عندنا l'ESP، donc désactivation تاع l'ESP. Ensuite عندك ال activation تاع وقت اللي تقف في الكرهبة. Voilà، extinction automatique de la motorisation في l'arrêt prolongé. Voilà، و frein automatique، وفيها aide au démarrage en côte bien sûr. La suite هنا باش نرجعوا juste قبل ما نكملوا l'intérieur باش نحكيو على ال connectivité. Donc ثم هنا l'USB، ثم l'auxiliaire هكا تحته، شوف هذاك اش عاملين. هي حلو حلو ياسر كيفاش cerclé وكل. وعندك زاد l'allume-cigare، وهنا بالطبيعة on peut désactiver le radar. هذا في cas surtout انت في وسط غابه ولا حاجة اللي الرادار يتمهمش. بال بشوية نباتات وكل. Donc ما نجموش نخليو الرادار يبلبز لنا، يقعد يمرج فينا. هاي شوف لنا plafonnier، حكينا شوية plafonnier. نحكيو donc على ال plafonnier، hop، le plafonnier، donc هنا lampe de lecture gauche droite. Voilà، هاكا نشوفوها. وعندي هنا تشغيل. ناحية contre-jour، voilà، c'est bon، voilà. Donc عندك هنا هكا ال commande هذيك نتاع ال Total. ساهله ومحلاها. ساهله ومحلاها، وفيها هنا. هوني يظهر البلاصة نتاع الواحد. toit ouvrant. نتاع toit ouvrant كي بدا فيها، تو خاطر ما فيهاش. Voilà، sinon شوية les miroirs de éclairés وكبار الوحدات. شوف. Par contre، ce qu'on a remarqué يعني اللي هي ال forme اللي هما في وسطها، اللي هما logés في وسطها، قداش غارقة وكل. فهمت، باهيه فواكو باهيه. هما خليك dégage la vue الفوق هكا. Effectivement، ولو عاملين فرد وقت pare-soleil كبار باش quand même ي compense. خاطر كبير pare-brise. La côte، voilà. وعنده حاجة اخرى، il est vertical، ما نعرفش كان تحسوا فيه كيفاش il est vertical pare-brise. Juste خلينا نشوفوا ال partie هذيك، voilà، فهمت، نشوفوا كيفاش il est très vertical. والكرهبة c'est عندها خشم زاد، قاعدين تشوفوا فيه شوية هكا الخشم. Bombé. Voilà، خارج طالع الفوق وهي خشمها قصير. معناها en fait تنجم تقول خشمها ينجم يقلقك، هو ما يقلقش en fait خاطر قصير mais عالي، فهمت. Donc tu t'habitues في ساعة في ساعة اللي هي c'est une petite Jeep وتحسك برشا اللي انت في ال Wrangler. معناها بالحق معناها on peut pas la rater، معناها c'est pas ça peut pas être ne pas être une Jeep تراها من بعيد. نتعداو لل route، احنا نتقابلوا بعد شويه. OK، à tout de suite. OK، à tout de suite. On est dans une Jeep. Carrément, hein.